عليكم. وعليكم السلام. عليكم. الجامع اللي هون عمي؟ ايه والله. شرفوا ارتاحوا. لك عمي شو هاد الحكي اللي عم ينحكى بالجامع؟ حكي شو؟ لك حكي هذا الشيخ الجديد اللي كان على المنبر، بصير هيك؟ ليش بشو غلط؟ لك عمي انت بتعرفوا الحكيم الشيخ بندر؟ لا والله. طيب هذا الشيخ اللي حكى عليه وقعد يسبسب عليه بيعرفوا شيء؟ يا عمي لو ما بيعرفوا منيح ما كان حكى عنه. إيه لا سيدي، لا انت بتعرفه ولا هو بيعرفه، ولا بعمره تعرف عليه. لك يا شيخ سمعو الله يرضى عليك، الحكي عن الناس بالجوامع ما بيصير، والله ما بيصير. لك هذا بيت الله، بيت عباده هذا. امور الدنيا كلها لازم تنحكى بالجامع، من يوم يومنا هيك. عمي يعني والله نحن مو اجانب. على سلامتكم عمي، على سلامتكم كلكم، بس ما في داعي للحكي، لانه هذا الشيخ الجديد على الحكي اللي عم يحكيه عمي ابو عصام رح يفوت الحاره ببعضها. شو بدكم اياه يحكي على كيفكم يعني؟ لا يا شيخ سمعو، بس هذا منبر وبعمره ما حدا جاب معدل حدا عليه. قصده ليش لا ينحكى هيك عن حكيم الشهبندر؟ عم نحكي فيها يا عمي ظافر، عم نحكي فيها. ضروري يا عمي ضروري، لانه عم ينحكى على واحد نص الشام تحلف براسه. إذا كان بيحكم الفقراء ببلاش هذا ما بيكفي يا سعيد. بعدين شو دخل هي بهي؟ شو يعني بدك ياخذ منه؟ زلمه ما سمعنا بحياتنا لا أذى حدا ولا حكى على حدا غير الفرنساوي، بيكون كفر؟ استغفر الله. لا تفضل شيخي، قول احكي. الله يرضى عليكم يا شباب، الحكي اللي عم تحكوه ما حدا ضده عمي، وعلى الراس والعين، على الراس والعين، كلياتنا معه، وهي الشيخ سمعه معه كمان. صغيرة القصة اللي صارت، صغيرة صغيرة وراحت ونسيناها وخلصنا من الطمرة. والشيخ سمعه ما بيهون عليه باللي صار، صح؟ معلوم عمي. عمي بدكم تدبروها للقصة بدون ما يصير عيو مشاكل. منتهية عمي منتهية، ما راح يصير شيء إن شاء الله. منا عليكم عمي. أكيد عمي أكيد. برضاي عليكم، معيدكم يعني ورجوني عرض كتافكم. في حديث هيك مخصوص بيني وبين صغري. شرفوا شباب شرفوا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. وعليكم السلام. السلام عليكم. هاي مثل فرعونة بريحة طيبة. السلام عليكم. الله معك. السلام ورحمة الله وبركاته. شو حسام؟ كان جعبر يطق الشيخ قتله بنص الجامع. ماله محرز خطير، ماله محرز. بعدين الزلمه غريب عن الحالة. لك صحيح شلون اجى هذا الشيخ سلتة؟ شو اللي جابه؟ مين موكله؟ عمايل الشيخ سمعه والله ينفعنا من بركاته. اخي بعدين نعرف كل شيء، يلا انا ماشي، السلام عليكم. الله معك. اولا شيخ حسان. الله يحييك، الله يحييك، السلام.